مساكم الله بالخير. طالع الرحلة الحين كهوف بياتوس. الكهوف هذه متعبة شوي، فلازم تكون مجهز حالك، جوتي رياضة صح وانتو كرامة ولبس دافي، وفيها صعود بعد تحتاج لياقة. ساعتين تقريبا. الحين أخذت الكرت مال الباص هذا جربه، أول مرة استخدم الباصات في سويسرا، بنجرب معاكم ونشوف. قالوا لي 10 دقائق مني الطريق. وصلنا لمحطة الباصات. جوجل مابس فيه ميزة رهيبة، تحدد الوجهة اللي بتروح لها ويعطيك رقم الباص وموقع الباص. وكروت الباصات غالب الفنادق تعطيك إياها بالمجان، كذلك تعطيك خصومات للأنشطة والفعاليات اللي حولك. بدينا من هالنقطة ومشينا كل هالمسافة صعود إلى هالنقطة هنا، وبعدين نصعد بعد مرة ثانية ونوصل للنقطة هذه، وبعدها في كهوف بعمق 800 متر. الرحلة تحتاج مجهود ولياقة. الميزة انهم حاطين لك بين كل صعدة وصعدة استراحة تريح فيها، يعني ما هو المجهود اللي يذكر، تصعد ترتاح شوي بعدها تكمل. كهوف سانت بياتوس أو القديس بياتوس. هناك أسطورة كانت تقول أن في هذه الكهوف كان يعيش تنين. أي شخص كان يحاول الدخول إلى هذه الكهوف لا يعود منها أبدا، حتى جاء رجل يدعى بياتوس ودخل إلى هذه الكهوف وطرد التنين وبنى فيها صومعة يتعبد بها وترك الدنيا، ومن هذا الفعل أخذت اسمها نسبة إلى القديس الذي طرد التنين، القديس بياتوس. بداية الدخول إلى الكهف عبر فوهة في داخل الجبل وبعمق أكثر من 800 متر. مجسم يصور حياة القديس بياتوس في داخل الكهف. في بعض أجزاء الكهف لازم تنزل راسك ولا بتهبد اللي فوقك، ودرجة دخلت كهوف السابق، لكن مثل هالكهف ما دخلت. تقريبا مسافة بالضبط لداخل لعمق الكهف كيلو، حتى لبعد
هذه مجلة تتكلم عن الكسندر المقدوني وغزواته، طبعا باللغة الألمانية. الواحد وده يتعلم اللغات بس أساس يقرأ كتبهم، لأنهم هم كتب الإنجليزية والألمانية حتى في التاريخ متفوقين علينا. بداية انطلاقة الكسندر المقدوني نزولا في الإسكندرية اللي سميت على اسمه، ووصل إلى سمرقند وأطراف الصين. الله يرحم المؤرخ محمد عبد الله عنان صاحب كتاب دولة الإسلام في الأندلس، كان يعرف أكثر من لغة، اللغة الإنجليزية والأسبانية بالإضافة إلى اللغة الألمانية. هلا سالم، يا شوك هذا الشوك هذا هذا حال بعض البشر من برا الله من الداخل يعلم الله. ايش رايك؟ هذا فوشي زين، هذا كرزي، هذا كرزي مو فستغي. وما قولك في هذا المنظر البديع يا سالم؟ المنظر ما شاء الله يعني خيال، بس هذه ترى اشترت كوج. شوف اشترت كوج. ها هذه الكوجة الحمراء كوج.